ممكن بعضكم يتساءل وش السالفة؟ السالفة بكل اختصار، في ناس بالغوا وسووا يعني فيديوهات كثيرة عن بطاطس ليز، انه بطاطس ليز مكتوب فيه كلمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ طيبين؟ شلونكم؟ لاحظوا هذا الشيء، شوفوا الهاء الله، يعني كلمة واضحة. شوفوا سبحان الله، كلمة واضحة، كلمة الله عنوها الله، ونقول إلا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. دام انكم تبون تكتبون هذه الأشياء تبون تكتبونها، ليش تصنعون هذا الليس الكيس نفسه؟ ليش؟ وين وزارة التربية والتعليم؟ وين الدوريات؟ علموني بس، وين الدوريات؟ علموني.